انت كيف حبيتها؟ انت ليش شايفها ولا حاكي معها؟ صح ما شفتها، بس حسيت فيها بالكافيه، كون قاعد ما حدا غيرها بيجي بيسلم علي. حتى هونيك مرة تفركشت وهي اللي اجت لمتني. هلا عن جد انه كيف فيك تحب ومش شايف شكلها؟ مروان، انا اعمى البصر مش البصيري. ما بدي اياها تكون ملكة جمال، بكفي أنها إنسانة كاملة. هاي وليد. هاي ليا. هيدي هي. شو؟ هيدي هي. مأكد انت انه هي؟ ايه ايه. شو رأيك فيها؟ وليد، البنت مشلولة. أنا هلأ اكتشفت شغلة. شو هي؟ أنا وياها بنكون إنسان كامل. جالس جالس شوي شوي على اليمين، على اليمين. ايه وقف. بحبك.